تعالوا بينا نشوف وصفتنا النهاردة سهلة وبسيطة واقتصادية، وهفضل أقول اقتصادية لأني بحاول أوصل معاكي لأفضل نتيجة لأي وصفة أنا بعملها بأقل الإمكانيات، لوصفات بيعملها شيفات كبار جدا بإمكانيات عالية جدا. أنا بحاول بأقل الإمكانيات أوصل لنتيجة مبهرة بقدر الإمكان. يا ريت الناس اللي بتعمل تعليقات سلبية يعني يفهموا الوصفات الأول وبعدين يتكلموا. يلا بينا نشوف وصفتنا النهاردة، كملي الفيديو مش هتندمي. معانا النهاردة كيلو من السجق، هنحطه الأول في الفريزر وهنستخدم منه ربع كيلو بس قطعناه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. هيبقى سهل معاكي جدا في التقطيع بعد ما تحطيه في الفريزر يا دوبك كده نص ساعة. هتطلعيه تقطعيه في طاسة، نحط معلقة صغيرة من السمنة لأن السجق بيبقى فيه دهون كتير جدا فما تزوديش في السمنة اللي هتحطيها. هنشوح السجق كويس بتحريج الطاسة زي ما انت شايفة كده من غير سباتولا علشان ما يتهريش منك لأنه ما بيستحملش. هنبدأ نجهز معانا بصلاية متقطعة شرايح، طماطماية أو طماطمتين متقطعين صغير، فلفلتين خضر، قرن فلفل حامي، وممكن تزودي في كمية الخضار براحتك لو عايزة تضاعفي الكمية. شوحنا البصلاية لحد ما تدبل، وممكن لو ما بتحبيش طعم البصل في الأكل تقدري تقطعيه صغير جدا علشان ما يبانش معاكي. بعد ما دبلت البصلاية هننزل بالطماطم والفلفل ونشوح بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وبعد كده طبعا السجق بيبقى متبل كويس جدا زي ما انتوا عارفين. يا دوبك هننزل بشوية بابريكا فلفل اسمر وشوية كزبرة بس. هنشوحهم، وطبعا لازم ندوق السجق ونشوف هو محتاج ملح ولا لأ، لأنه بيبقى متملح برضو فنحط ملح حاجة بسيطة وندوقه لو محتاج نزود. وظبطي الملح على حسب السجق بتاعك. بعد ما ظبطنا توابلنا وملحنا وكله تمام، نبدأ ننزل بمعلقتين كبار من الصلصة المعلبة. هنبدأ ننزلهم كده الصلصة على السجق ونشوحهم، وتاخدي بالك برضو وانتي بتشوحي عشان ما يتهريش بقدر الإمكان. وممكن تزودي شوية أو ربع كوباية مية لو المكرونة بتاعتك مش واخدة سوى كامل، لكن أنا مسوياها سوى كامل وبسيب فيها حاجة بسيطة كده عشان تبقى يعني مش مهرية. أنا بحب طعم المكرونة بالطريقة دي. في حلة هنحط معلقة ونص من السمنة و3 معالق من الدقيق لغاية ما يبقى بيبقبق وريحته تطلع بالشكل ده. وبعد كده هننزل باللبن حبة حبة علشان توصلي لأفضل صوص. اتبعي التكنيك ده بالظبط، حبة حبة كده نزلتي باللبن والمضرب في ايدك ما بيقفش تماما. البشاميل ما ينفعش نسيبه، أول ما اللبن يتشرب أو الدقيق يتشرب اللبن، بصي هيتشرب دلوقتي زي ما انت شايفة كده. بصي الدقيق بدأ يتشرب اللبن اللي قدامك، اوعي تسيبيه ينشف، يا دوبك يتشرب تنزلي عليه بشوية اللبن اللي بعديهم. لو سبتي الدقيق يشرب اللبن تماما وينشف هيعمل الدقيق تكتلات جوه البشاميل مش هتعرفي تفكيها تاني غير لما ترجعيه بقى جوه الخلاط وتضربيه جوه الخلاط وبعدين ترجعيه في الحلة تاني. يعني ابعدي عن كل التفاصيل الكتير دي. تمام. وبعد كده نوصل للسمك الجميل اللي انت شايفاه دوت، لا هو تقيل ولا هو خفيف. وبعد كده ننزل بقى بشوية الملح بتوعنا الجمال ونقلبهم. وبعد كده أول ما يبقبق وكده تحسي إن البشاميل بتاعك تمام التمام تطفي عليه وتحضري البضاية الجميلة. تحطي عليها شوية الفلفل الجمال علشان طبعا زفارة البيض، وبالمضرب اللي انت بتستخدميه اللي هو لسه سخن جوه البشاميل تطلعي على البضاية علشان البضاية ما تنزلش تستوي. فانت بتعملي لها كده لينك ما بينها وما بين البشاميل. فهماني؟ لازم بالمضرب السخن تقلبي البضاية كويس جدا وتنزلي بسرسوب البضاية اللي ضربتيها بمضرب السخن على البشاميل. وكده مش هتحتاجي تبردي البشاميل الأول عشان تنزلي عليه البضاية لأنك خايفة إن البضاية تستوي جوه البشاميل. كده انت مش محتاجة الحركة دي. نزلتي والبيض بقت تمام التمام متجانسة مع البشاميل بتاعك. شوية الفلفل الحلوين وتقلبيهم كويس جدا، وكده البشاميل بتاعك جاهز وزي الفل. ممكن تضيفي معلقة من قشطة أو وش اللبن لو عايزة تعززي النكهة، وممكن تضيفي جبنة موتزاريلا طبعا لو عندك، هتدي مطة تحفة جوه المكرونة، لكن احنا بنوفر بقدر الإمكان. لكن اللي عنده يقدر يحط طبعا لأنها بتعزز الوصفة. قلبنا كيس ونص من المكرونة أي شكل تختاريه براحتك جوه السجق بتاعنا كويس جدا لحد ما يتشرب الصوص اللي موجود في السجق. والبشاميل بتاعنا بقى هنبدأ ننزل بيه كده على المكرونة زي ما انتم شايفين كده. وطبعا ممكن في الخطوة دي كده تقدري تاكلي
براحتك خالص من غير ما تحطيها في طاجن أو في بايركس أو أي حاجة، تقدري تقفي عند الخطوة دي وتاكليها لإن كله مستوي، إحنا مسويين البيضة في سخونية البشاميل والمكرونة مستوية والسجق مستوي، لكن طبعًا الخطوة الأخيرة بتاعة البايركس أو الطاجن هتبقى تحفة. قلبنا البشاميل كويس جوه المكرونة وجبنا البايركس بتاعنا ودهناه كويس بدهنة من الزيت ونزلنا بالخلطة بتاعتنا التحفة. ولأن كان في شوية مكرونة في الآخر كده مش طايلهم بشاميل، فطبعا ما ينفعش عشان محدش يتظلم، نزلنا بشوية من البشاميل كده على حبة المكرونة اللي فوق علشان يتشربوا شوية من البشاميل بتاعنا. وبعد كده هنزل بقى بالوش الوش البشاميل بقى اللي هيظبط لي الدنيا. وممكن برضو لو عندي موتزاريلا طبعا اقدر احط براحتي، كل واحد على حسب امكانياته. تقدري تغطي وش المكرونة كلها بالموتزاريلا، طبعا برضو بيعزز الوصفة بتاعتك. ودخلتيها الفرن يا دوبك، مش هتاخد وقت، انت بتولعي الفرن من فوق ومن تحت، تاخد الوش على طول لان كل حاجة مستوية عندك، فانت مش محتاجة تاخد وقت في الفرن. وبعد كده بالهنا والشفا لأحلى صينية أو طاجن مكرونة بالسجق من اللي بناكله في المحلات، بس معمول بمكونات بسيطة جدا ونتيجة مبهرة جدا جدا. لو وصلتي معايا لغاية هنا وعجبتك الوصفة واستفدتي بأي معلومة ولو بسيطة، أتمنى تحطي لي لايك وكومنت عشان الوصفة توصل لأكبر حد من حبايبنا، وكلنا دايما نستفيد من بعضينا. أشوفكوا دايما في وصفات أحلى، أتمنى أكون دايما عند حسن ظنكم. باي باي.